عليكم الغزالات ديالي، مرحبا بكم في قناتي وصفات وحلويات فدوى. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال وفي احسن الظروف. اليوم شاركت معكم هاد الحليوه ديال اللوز، كتجي شكل ورده هانتوما كتشوفوا، كيجي الشكل ديالها راقي وكيجي غزال للمناسبات وايضا للحفلات. هانتوما كتشوفوا كيجي مزيون وكيجي راقي، كيجي كما كيقولوا شكلا ومذاقا. وكتشوفوا بارطاجيوها مع الحباب مع الصحاب، ولا دخلت القناه وصفات حلويات فدوى دير الاشتراك تفعل الجرس باش يوصلك كل جديد ديالي. ندوزو للمقادير. 500 غرام ديال الدقيق الابيض الممتاز، عندي واحد الفاني، عندي واحد كاس ديال الزهر، عندي قبيصه الملحه، عندي هذا المبيض، عندي نص كاس ديال السكر كلاصي، عندي نص كاس ايضا ديال الزبده مذوبه الممتازه اللي ديال التوريق. ندوزو للتحضير على بركه الله. نديرو 500 غرام ديال الدقيق ديالنا، نديرو هاد الفاني، نديرو هاد القبيصه ديال الملحه، نديرو هاد الزبده، سكر كلاصي، نرملو العجينه ديالنا مع هاد المكونات. ندير الزهر بالتدريج، هاد شويه لي باط كتجي قاصحه بحال ديال الكعاب. هي هاد لي باط كتجي بحال ديال الكعاب، هاد الورقه كتجي بحال ديال الكعب تماما، كتطلع شويه قاصحه. انا عندي شويه د المبيض، عندي المبيض حتىش بزاف، وعندي شويه قليل من الماء الزهر باش هاد العجينه ديالي كتلول شويش، ما تكثروش بزاف باش ما تخففلكمش العجينه. هذا هو القوام اللي حصلت عليه. نتوما كتشوفوا كتبقى شويه قاصحه ماشي خفيفه، حيت هذه انا غنورقها بحال شكل الكعب. نديرها في بلاستيكه بيضاء ترتاح ليا وعاد نطلقها معكم. عندي هنا 1 كيلو ديال اللوز، سلقته فسختو وطحنته، ودرت معاه السكر كلاصي، المسكه الحره، الزبده، الماء الزهر، واحد شويه ديال القريفه باش نسنت بها، ودلكتو مزيان. هانتوما كتشوفوا النتيجه، كيجي معلق كيجي غزال باش نعمر بهم هاد الوريضات ديالي. هانتوما معايا مع الطريقه. عندي السطح العامل شويه ديال الدقيق، نحط العجينه ديالي نطلقها مزيان بالدلاك كما كتشوفوا، نقلبها ملي عاوتاني ندير لها دلاك. شوفوا هذه خصها تجي رقيقه، ندير لها شويه عاوتاني ديال الدقيق باش ما تلصقنيناش، واخا هي قاصحه ما تلصقش، ولكن الانسان يدير شويه ديال الدقيق
عندي هاد الطابع نطبع به كيف كتشوفوا. نحيدها كامله، نديرها على جنب، ندير لها بلاستيكه باش ما تقصح ليش العجينه. نتوما عارفين دابا كاين البرد، ضروري خصكم ديروها في بلاستيكه، خليوها على جنب. عندي اللوز نسيت ما درتش حداكم ملون غذائي، درته في الاحمر حيت انا هاد الكوموند هذا عندي ديال السبع، درت فيه اللوين ديال البنيتات. هذا ما كان ملون، انا اللوز ما نطلقوش يغلى نيشان على الرخامه، درتو البلاستيكه باش ما يلصق لياش كما كتشوفوا. ديك كنطلقها رقيقه، كما كتشوفوا. غنجيب نفس الطابع اللي طبعت به ديك الورقه، غنطبع به اللوز. كنديروه في شويه ديال الطحين، كتحيد بسهوله. عندي ديك العجينه اللي طلقت معكم ديال الكعب، هانتوما كتشوفوا. اذا كان الفيديو موضح لكم نوضح لكم اكثر. هانتوما كتشوفوا عندي هذه فوق منها، نجيب وحده اخرى هانتوما كتشوفوا، نديرها فوق منها عاوتاني ونخليها على جنب. نجيب عاوتاني اخرى، شوفوا نجيب عاوتاني دائره ديال اللوز، عاوتاني نديرها فوق منها. نجيب وحده اخرى ثم الفيديو واضح لكم. شوفوا نجيب عاوتاني وحده اخرى، كبر شويه هاد الدائره، جاتني بحال الجمعات باش تجيني على حسب اللوز. نجيب وحده اخرى، خص ضروري تجي العجينه على الدائره ديال اللوز نيشان. غنجيب ديك اللي شكلت معكم نتوما كتشوفوا، غنضغط عليها شي شويش بحال اللي غنكبرها شويه هكا بالاصابع ديالي بلا دلاك كما كتشوفوا. غنجيب موس، نجي نقسمها على النص، عاوتاني كذلك مثال غنجي عاوتاني لقنت اخر نقسمها على 4 كتعطيني شكل مثلثات. ندير معكم اخرى عاوتاني ندير الدقيق سطح العمل، نضغط مزيان تشوفوا. كما درنا الاخرى نديروا لهذه تماما. نزيد واحده اخرى باش ملي نكون كنشكل معكم الحليوه ديالي غيكونوا عندي هادو كافيين. حاولوا ما امكن ديروهم قادين باش تجيكم الحليوه ديالكم مقاده مفينيه مزيان باش كيجي نفس الديكور. دابا نشكل معكم الحليوه نتوما كتشوفوا، ندير وحده هكا
هكا. انا نقرب لكم على حسب الكاميرا باش يبان لكم الشغل واضح. كذلك هكا فهمتيني. هكا نجيب واحد الكيردون، ما عرفتوش فين مشى، ها هو. نضغط عليه مزيان هكا بهذه الطريقه، نضغط باش دوك المثلثات كيلصقوا لي مع بعضياتهم. كنلف مزيان بهذه الطريقه. نتوما كتلفوا وانتوما كتجمعوا الورقه ديالكم هكا. نجيب موس نقطع على النص، ثم كنخرج بهذه الطريقه هكا، كتعطيني شكل ورده. نتوما عاوتاني كذلك المثال هذه اللي قطعتها، عاوتاني كنشرف لها الرويصات ديالها، كتعطيني شكل ورد. هانتوما كتشوفوا. ندير معكم واحده اخرى كما كتشوفوا. ثم نقرب لكم الكاميرا باش يبان لكم الشغل واضح. عاوتاني غنجيب هاك الكاردون ونضغط في الوسط باش العجينه كتلصق ليا مع اللوز. عاوتاني كنلف فيها كما كتشوفوا. نتوما كتلويو ونتوما كتجمعوا باش ما تحليكمش. نتوما كتشوفوا. نجيب عاوتاني الموس نقطع في الوسط. عاوتاني كنشكل الوريضه ديالي. هذا هو الشكل ديالها. غنمشي معاها هكا كامله حتى غنسالي هاد الشكل ديالي. ثم هذا هو الشكل ديالي ديال الحلوى ديال اللوز. سلام. نزيد معكم واحده اخرى باش نوضح لكم. ضروري خصكم تضغطوا عليها بلا دلاك. هذه كتحتاج غير هكا بالاصابع نقطعوها. انا هذه عندي ع كوموند، قلت نشاركها معكم. علاش لا؟ واللي درتو نشاركو معكم. اذا نتوما وليتو مع عائلتي. ندير هاد الكيردون على الوسط ثم ونلف فيها. نتوما كتلفوا ونتوما كتجمعوا بالاصابع ديالكم باش ما تحليكمش. قطعه وكنشكل وريضه. هذا هي النتيجه ديالها، وكنتمنى تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم ان شاء الله يا ربي. باقي عندي شكيلات اخرين ان شاء الله يا ربي. غدا ان شاء الله نشارك معكم شكل اخر. كل نهار غننزل لكم شكل ان شاء الله كما كتشوفوا. وهذه الحلوه ديالي اللوز من نخرجها من الفران ان شاء الله يا ربي. من كون كندير ليها الناباج بعدا نخرجها من الفران ندير ليها الناباج ونقدمها معكم. الشكل النهائي ديال الحليوه ديالي نتوما كتشوفوا كي كتجي راقيه وكتجي زوينه. نتوما كتشوفوا. غندخلها للفران طيب ليا ونخرجها، ومن بغي ندير لها الناباج تكونوا معايا عاوتاني كذلك. ها الحلوه ديالي خرجتها من الفران. هانتوما كتشوفوا الشكل ديالها كيجي رائع. ندير لها الناباج، ندير الوجيه ديالها بالناباج كما كتشوفوا كامله. ندير لها واحد الكويغط، ندير لها واحد الحجيرات من الفوق كما كتشوفوا. الشكل ديالها كيجي زويون. ندير معكم واحده اخرى
ندير لها كذلك وليت عاوتاني كويرطات. شوفوا ندير لها الحجيرات الكليوتات، غنمشي بهم كاملين بهذه الطريقه هكا حتى نسالي الحليوه ديالي ونوريها لكم في الشكل النهائي. الغزاله ديالي هذا هو الشكل النهائي ديال الحليوه د اللوز. هانتوما كتشوفوا الشكل ديالها كيجي غزال، هانتوما كتشوفوا كيجي مزيون وكيجي راقي. نتوما كتشوفوا هذا شديتو الاخوات على كوموند، قلت علاش لا ما نشاركوش معكم. انا كل نهار نحط لكم شكيل، عندي واحد 5 شكيلات، كل نهار نحط لكم شكيل الا كتب الله. هادشي اللي كاينه. نتوما عارفين بحكم الواحد كيخدم ويخدم دير هنا دير هنا وكيتشدد تصور اليد، هكاك ان شاء الله نحط لكم اي حاجه علاش لا. نتوما كتشوفوا، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، ديروا لنا اشتراك، فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. الى فيديو جديد ان شاء الله يا ربي.